كيف نقول بالإنجليزية؟ صدقني. Believe me. اضغط على القلب إن كانت إجابتك صحيحة. فكيف أقول؟ علمني. Teach me. أحسنت. والآن كيف نقول؟ اتصل بي. Call me. ممتاز. كيف نقول؟ ساعدني. Help me. هذا جيد. في نظرك كيف أقول؟ أرني. Show me. أحسنت صنعا. كيف أقول؟ قل لي. Tell me. رائع. إن أعجبك هذا المحتوى فشجعنا بمشاركته مع أصدقائك. كيف أقول؟ اتبعني. Follow me. ممتاز. كيف أقول؟ ابحث عني. Find me. أحسنت صنعا. كيف أقول؟ اتصل بي. Join me. أحسنت. والآن كيف نقول؟ ثق بي. Trust me. أحسنت. هيا استمر. كيف نقول حادث؟ Accident. اضغط على القلب إن كانت إجابتك صحيحة. فكيف أقول؟ تصادم. Collision. أحسنت. والآن كيف نقول؟ تحطم. Crash. ممتاز. كيف نقول؟ ازدحام مروري. Traffic jam. هذا جيد. في نظرك كيف أقول؟ السرعة الزائدة. Speeding. أحسنت صنعا. كيف أقول؟ فشل المكابح. Brake failure. رائع. إن أعجبك هذا المحتوى فشجعنا بمشاركته مع أصدقائك. كيف أقول؟ مطالبة تأمين. Insurance claim. ممتاز. كيف أقول؟ تقرير الشرطة. Police report. أحسنت صنعا. كيف أقول؟ حزام السلامة. Seatbelt. أحسنت. والآن كيف نقول؟ انزلاق. اكتب الجواب في التعليقات ولا تنسى أن تخبرنا بنتيجة الاختبار.